السلام عليكم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. هنا صباح عرفه، غسلت الدجاج باش ندير الفطور نتاعنا، وهيت القضية فرزتها. هنا هذا المشماش حطيته في هذه العلبة. هذه سلطة وفلفل وطماطم. هاي هنا رقيه تنعت لكم في الحوايج، هي اللي فرزت لي القضية، قلت لها فرزيها وانا من هي قاعدة ننصب. هاي تقول لكم شوفوا هذا زيتون، اسود، بطاطا، قارص، بصله. هاي صبحنا صايمين، راح ندير شوربة. شوفوا البنات، هنا راني مرقت، نطيبها بيضة ومن بعد ندير الطماطم باش ندير وحده بيضة وحده شربه بيضة شربه حمراء. هيا وهنايا مطلوع. شوفوا البنات، شوفوا درت شوية ماء، درت مغرف خميره، مغرف سكر، ودرت شوية دقيق هنا باش تكون لي عملية التخمير. نزيد هنا شوية زيت، ديروا ربع ملاعق ولا، ونزيد الدقيق. هذا الدقيق اللي بقى لي البارح من الخبز. هيا درك نزيد الملح البنات ونرجع لكم. هاو البنات نزيد الملح، انا الملح ديما نديرو الاخر باش ما تفسدليش الخميره. ونزيد السينوج. هيا ونديها البيترا. وهنا البنات راح ندير شوية حميص تاع 5 5، نقص الفلفل ونحطو في لاشوار ومن بعد نقليه. هاني البنات شوفوا ريحته، شوفوا ها، ونحط هنا في المقله. درك نكمل الكمية، نزيد نرحي ونرجع لكم باش ما نطولش عليكم. هاو البنات تكملت، ودوك نحطو فوق ال cuisinière حتى يتنحالو الماء هذا كامل ونعتلكم. هاي الكسرة تاعنا خمرت، شوف هاي لكم الكسرة تاعنا. العفو البنات، حطوا الفلفل حار كي حطيتو. هاي الكسرة تاعنا، درك نغطيها تخمر ونطيبوها. ايوا وهذا الحميص نتاعنا ها بدا يطيب، الماء ما بقاش فيه بزاف. شوفوا البنات، هاو تنحى الماء خلص من الحميص تاعنا. شفتوا؟ درك نحط شوية زيت، ندير الزيت هذه ومن بعد نحط زيت زيتون وندير الملح وندير التوابل. ما عنديش الكزبر، ندير شوية فلفل ابيض مش بزاف، وندير راس الحانوت. Normalement مليح الكزبر، ما نسيت ما شريتش. درك نزيد نرابي الثوم. هاي لكم الثوم، نزيد نحط 3 حبات هذو صحاح. وبالتقريب راه وجد، هاو تبدل اللون تاعو، كان اخضر درك ولا كان اخضر في الغامق، درك هاو فاتح. نزيد نخلي شوية الثوم هذه برك تدخل في الفلفل للنكهه ونطفي. هاي خلاص، دوك نطفي ونحط زيت الزيتون. هذه اي زيت الزيتون بكر البنات، تديري اي زيت زيتون عندك. والبنات هاني فرغت la sauce هنا من الكوكوت، هذه نديرها بالفريك وهذه نديرها بالدويده. دوك نحط الطماطم. هاني حطيت الفريك كي شللته. نزيد نحط الدويده للشوربه البيضاء. وهنا هذه الصلصه البيضاء ندير فيها شوية دويده. بالنسبة للدويده البنات كيفاه ديروا؟ ديروا شوية برك وتغلي غليه طفيو باش ما تجيكمش مع السخانه، باش ما تجيش بزاف فيها الدويده. ها هكا تغلي غليه نطفي عليها نغمها وخلاص. ودركا نحط الكسرة تاعنا. الله أكبر كبيرة والحمد لله كثيرة وسبحان الله بكرة وأصيلة. اللهم اشف مرضانا، اللهم عافنا في الدنيا والآخرة، اللهم الصحة والعافية وصلاح البلاد والعباد يا رب العالمين. وهاي كسرتنا الزينة. بصح واحد الحمان يا البنات، واش راح نقول لكم، الله المستعان. اللي صايمين البنات، اللي صايمين اليوم كامل، اللهم تقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا رب العالمين. هاي الشوربة تاعنا طابت. وهاد الشوربة البيضاء تاعنا. هيا وهنا مورا الفطور كي فطرت وتقهويت وغسلت الماعن، جيت هنا للصالون. هي الطاولة تاع العيد، هذا كروكي درتو عشية عرفه. في النهار يا اخي درت الغدا، والعشيه خلاص درت شوية كروكي. هذا صابلي خدمته لي اختي، ربي يقبل عليها. وهذا كروكي ما شاء الله. واش هو ما صورتش، كنت تعبانة ما صورتش البنات. درتو بالمعجون الداخل والكاوكاو، جا كي الموسكوتشو. هيت قلت لكم الطاولة نتاعي تاع العيد، وحطيت ال service هذا قهوة حليب. وهنا راح نعتلكم واش راح نلبس. هذه قطيفة الهواء tendance البنات، شريتها خيطتها على شكل قفطان، جات ما شاء الله هايلة. باهية في لبستها ما شاء الله، من الرقبة ومن هي هاي لهنا تجي اللورا. وهذو اكسسوارات، ساعة و bracelet. وهذوك خواتم، هذو مشتريات باش ندير لكم الفيديو تاعهم ما قعدتش. وهذه تاع الخدمة تاع خرجه، هذه شوميز شريتها حتى هي. وهنا نروحوا للبنوته تاعي، هذه الروبه تاعها شراتها من عند لياس tendance. كي رحت نشري لها لقيت البنات كامل شراو كيفها. وهذو اظافر شراتهم. وهذا الخاتم تاع البنوتات مع هذا السلسلة. وهذا كان قشنا تاع العيد. اللهم أدمها فرحة يا رب العالمين. هنايا صباحة العيد، ها والخروف تاعنا ما شاء الله زاهي. هذو الصور تاعو، هاو هنايا محني. هنا راهو مذبوح مسكين. ولا هنا ها مذبوح ذبحت، والجزره راهي معلقه. الا هنا راهي هاهي الشحمه، حطيت لها شوية ملح حتى في الماء. قاعدة غسلت السلطة وغسلت المشماش نهي فيهم الغداء. كان يوم جد جد متعب. وهنا هاو الغرنوق غسلته وغسلت تاويله كامل، خرجوه ما شاء الله. هذه تاع اللي طلقت 7 نساء، لازم تغسلي الجيوب نتاعها كامل. بكري كي كانوا نساء نساء ورجال رجال، قال لكم الراجل هذا المراة اللي يجيبها يطلقها، المراة اللي يجيبها يطلقها حتى ل7 نساء. كي يشوف هذه مش مغسوله مليح يطلق المراة. قلت لكم كي كانوا نساء نساء ورجال رجال. ولا هنا هاني بديت نقص، نحطهم في الماء يغليو غليه واحدة برك باش نقدر من بعد نتحكم فيهم ونقصهم باش ندير الغداء نتاعنا. والكرشه البنات انا ما نشتيش نكرتها، نشتيها هكا. اللي تحب تنحي هذه القشرة البنية ربي سهل. كما نقولكم دائما الاكل اذواق. المهم مغسوله نظيفة خرجت double V. واشي هو ما تجي تكملي هذا النهار وتاكلي هذيك الطرف هذاك تاع اللحم حتى يخرج قلبك. كاينه منها ولا لا؟ هاني انا قاعدة نغلي فيهم، وهنا هاني نصفي باش نبدا نقص. هنا تسهل عليك العملية خير ما تقصيهم وهما هكاك، انت تقصي وهو يهرب وهو تقصي وهو يهرب من هذيك المادة اللزجه اللي surtout لي في المصارن. eh ben كي تغليهم وتبداي تقصي تجيك العملية سهلة. وهنا هاني نقص فيهم سخونين بصح جاوني ساهلين في القصان. وهذا القلب راني كسيته هكا des morceaux كبار باش كي يطيب يبان. وهنا حطيتهم في الكوكوط. انا الشوا تاعي نديرو في الكوكوط البنات هكا، نديرو شوية زيت، هذه كبده، ونديرو شوية زيت، شوية ثوم، شوية ملح، والتوابل اختيار، ونقفل عليهم الكوكوط يطيبوا زبدة خير من تاع المقله، يجيو شوية يابسين. انا نحبهم هكا. ولا هنا هاو كان حضر غدانا ما شاء الله تبارك الرحمن، طابو زبدة حميمرين. واش راح نقول لكم؟ ومعاهم مطلوع والخبز والسلطة، وهذه الشوربة اللي بقات من نهار كي كنا صايمين، الحميص تاعنا وشفيه وشوي فواكه واش كتب ربي. واللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال يا رب العالمين. وصحة عيدكم، تعيدوا وتزيدوا، واللهم تقبل منا صالح الأعمال يا رب العالمين.